يا أهلاً وسهلاً بيكم في فيديو جديد، ومعاكم محمد سامي من قناتكم لحظة حسم. أنا معاكم النهاردة من عروس البحر الأبيض. تخيل معايا كده وانت ماشي على كورنيش اسكندرية، بس عايز أقولك إن الضغط في الشغل مش دايماً. في الفيديو ده هنغوص سوا عشان نفهم إيه هو ضغط الشغل وإزاي بيأثر علينا. ضغط الشغل إيه الأسباب الجذرية اللي بتعمل ضغط في الشغل؟ فرط عبء العمل work overload، غموض الدور role ambiguity، لما تكون مش عارف بالظبط ايه المطلوب منك، ايه مسؤولية، الصراعات الشخصية في العمل interpersonal conflict، نقص التحكم lack of، عدم الأمان الوظيفي job insecurity، ضعف التوازن بين الحياة، بيئة العمل السلبية negative work environment، التنمر، التمييز أو ثقافة العمل السامة، كلها عوامل بتزود مستويات الضغط. علامات بتقول إنك بتعاني من ضغط شغل كبير. العلامات الجسدية: صداع متكرر، آلام في الرقبة والكتفين والظهر، اضطرابات في النوم، أرق أو نوم زائد، تعب وإرهاق مستمر، مشاكل في الجهاز الهضمي، تغيرات في الشهية، زيادة أو نقصان. العلامات النفسية والعاطفية: قلق وتوتر مستمر، سهولة الاستثارة والغضب، صعوبة التركيز واتخاذ القرارات، شعور بالضيق أو الحزن، فقدان الشغف والاهتمام بالعمل والأنشطة اللي كنت بتحبها، تدني الثقة بالنفس. العلامات السلوكية: الميل للعزلة الاجتماعية، التأخر المتكرر أو الغياب عن العمل، زيادة العصبية والانفعال في التعامل مع الآخرين، الاعتماد على الكافيين أو النيكوتين أو الكحول بشكل متزايد، التسويف وتأجيل المهام. استراتيجيات عملية للتحكم في ضغوط العمل، خطوات نحو الهدوء والإنتاجية. إدارة الوقت وتحديد الأولويات بفعالية. استخدم تقنيات إدارة الوقت زي مصفوفة أيزنهاور لتحديد المهام العاجلة والمهمة والتركيز عليها الأول. قسم المهام الكبيرة لأجزاء أصغر وأكثر قابلية للإدارة. العناية بالصحة الجسدية والنفسية: حافظ على نظام غذائي صحي ومتوازن، مارس التمارين الرياضية بانتظام، حتى المشي لمدة نص ساعة يومياً بيفرق. احصل على قسط كافي من النوم، حوالي 7 ل 8 ساعات كل ليلة، وخصص وقت للاسترخاء والأنشطة اللي بتحبها. تطوير مهارات التواصل الفعال وحل النزاعات: اتعلم ازاي تعبر عن احتياجاتك وآرائك بوضوح واحترام، واستمع بإنصات لوجهات نظر الآخرين. حاول تحل الخلافات في العمل بشكل بناء ومحترف. تغيير طريقة التفكير والنظرة للضغوط، بدل ما تشوف الضغط على إنه تهديد، حاول تشوفه على إنه تحدي أو فرصة للنمو والتطور. استخدم تقنيات التفكير الإيجابي لتغيير الأفكار السلبية. الحفاظ على حدود صحية بين العمل والحياة الشخصية: حدد أوقات محددة للشغل وحاول تلتزم بيها. لما تخلص شغلك افصل تماماً وما تخليش مشاكل العمل تدخل في وقتك الخاص. خصص وقت كافي لعيلتك وأصحابك وهواياتك. طلب الدعم والمساعدة عند الحاجة: ما تترددش تطلب المساعدة من مديرك أو زمايلك لو حسيت إنك مش قادر تتعامل مع حجم العمل لوحدك. ممكن كمان تستفيد من برامج دعم الموظفين اللي بتقدمها بعض الشركات، أو تتكلم مع متخصص نفسي لو حسيت إن الضغط مؤثر عليك بشكل كبير. ممارسة تقنيات الاسترخاء واليقظة الذهنية: جرب تقنيات زي التنفس العميق، التأمل، اليوجا أو الاسترخاء العضلي التدريجي لتهدئة عقلك وجسمك في أوقات الضغط. مشاركة مشاعرك والتحدث عن مشاكلك: التحدث مع شخص تثق فيه عن الضغوط اللي بتمر بيها ممكن يساعد في تخفيف التوتر والشعور بالوحدة. تطوير آليات للتكيف الصحية: بدل من اللجوء لآليات تكيف غير صحية زي الأكل بشراهة أو التدخين، حاول تطور طرق صحية للتعامل مع الضغط زي ممارسة الرياضة أو قضاء وقت ممتع مع الأصدقاء. الخلاصة: أنت المتحكم في زمام الأمور. تذكر دايماً إن إدارة الضغوط في العمل هي مهارة ممكن تتعلمها وتطورها مع الوقت. مش لازم تستسلم لشعور الإرهاق والتوتر. باتخاذ خطوات عملية بسيطة وتغيير بعض عاداتك، تقدر تستعيد السيطرة على حياتك المهنية والشخصية وتحافظ على هدوءك وإنتاجيتك تحت أي ضغط. النجاح الحقيقي مش بس في تحقيق أهدافك المهنية، لكن كمان في الحفاظ على صحتك وسعادتك على طول الطريق. يا رب يكون فيديو النهاردة مفيد ليكم وملهم. لو عندكم أي تجارب شخصية أو نصايح إضافية في إدارة الضغوط، شاركونا بيها في التعليقات تحت الفيديو عشان كلنا نستفيد من خبراتكم.
وما تنسوش تعملوا لايك وشير للفيديو لو عجبكم، واشتركوا في القناة عشان توصلكوا كل الفيديوهات الجديدة اللي هتساعدكم تنمو وتتطوروا في مختلف جوانب حياتكم. أشوفكم على خير في الفيديو الجاي من اسكندرية.